السلام الحبوبات ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للناس اللي سولوني على ال flan، انا نشارك معكم la recette. هنايا عندي كاس ديال سنيده درتو في مقلة، حطيتو على عافية مهيله. بالنسبة لل flan، عندي هنايا ال flan ديال ال vanille وال flan ديال الكراميل ديال اربعة الاشخاص. صافي، زدت 3 المعالق ديال سنيده. بالنسبة للناس اللي ما كياكلوش السكر، اكتفوا غير بداك السكر اللي كاين في ال flan. انا زدت جوج كيسان ونص ديال الكريمة وزدت ايطرو ديال الحليب، دزت السكر ديالي. صافي، هنا ما تقيسوش البنات السكر حتى يذوب، حتى يولي كراميل. درتو في moule البنات، اي moule عندكم ديروا فيه داك الكراميل. صافي، من بعد ما طبخت هنايا ال flan ديالي، زدتو على داك الكراميل ديالي وحطيتو على جنب. عاد درتو في الفريغو واحد ساعتين المكانه. خليكم مع تتمة الفيديو، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. bye.